اش هاي جنبك؟ اش هاي اسمها؟ اش اسمها هاي؟ اش اسمها هاي؟ هاي وردي؟ قول وردي. اشو لونها؟ اشو لونها الوردي؟ لا قص قص لك، لا قص اصفر، هذا لونه اصفر. ايه ليش كسرته؟ يا مين كسره؟ ليش؟ خليها حلوة. حلوة الوردي؟ طيب وين الشجرة؟ وينه؟ وين الشجرة؟ ايش لون الشجرة؟ لون الشجرة، لون الشجرة أخضر، أخضر لون الشجرة. هاي وردي، وردي، وردي أصفر. هاي وردي لونه أصفر.